السلام عليكم صحاباتي حبيباتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير، صحتكم لاباس. Donc مرحبا بكم dans une nouvelle vidéo. La vidéo تاع اليوم راح تكون روتين مصباح العشيه، روتين ام لطفلين وحامل في الشهور الاخيره. ان شاء الله ربي يسلكني ويسلك وحلكم على خير ويرزق كل محروم وكل محتاج يا رب العالمين. Donc la routine تاع اليوم، الصباح ما صورتش معكم الفطور parce que بصراحة ما فطرتش، صبحت بالحريق، واش نقول لكم، داير فيا حاله، donc ما فطرتش، شربت دوايه برك تاع ال goitre وفطرت ولادي ومن بعد attaquيت الشغل. لهنا كانت la vaisselle يعني غسلت وكملت الغسيل. وشن هي، انا رحت درت لها مسحه هكذا بهذاك امير multi-surface، ومن بعد لهنا جيت ندير لولادي الغدا، بما انه الزوج ما يجيش يتغدى، donc حبيت ندير لهم حاجة خفيفة ظريف، parce que انا اصلا كيما قلت لكم ما عنديش مع وقفه الكوزينة الصباح، ما نقدرش في الصيف، ما نقدرش نوقف في الكوزينة الصباح. Donc واش كنت درت؟ كنت درت ندير لهم salade تاع les pâtes تاع المقارونه. عجبتني هذيك المقارونه، جاية كشغل كي ال coquillage، donc حطيتها تغلي، ومن بعد جيت لهنا la vaisselle، le temps هذيك مقارونه تغلي واحد 10 دقائق، la vaisselle هذه فرغتها وقلبت المواعن وكل لبلاصتهم كيما راكم تشوفوا. شوفوا هذاك ال produit تاع الامير اللي كنت هدرت لكم عليه، هذاك جيل تاع la vaisselle، عجبني مليح البنات. شوفوا والله غير راني satisfaite منه، قولوا بنسبة 90%. هايل، عجبني صراحة يخرج، وحتى الريحة تاعو ماشي كيما الريحة تاع ال produit هذاك ستيك ولا، فهمتوا؟ انا هذاك ال produit وليت ما نحملش ريحته في الحمل هذا، ما حملتش ريحته، كرهتها في الوحم، donc قعدت كارهتها. اما هذا الجيل تاع الاميرة والله غير ريحته هايلة. كي تحلي la vaisselle تشمي واحد الريحه، ريحه نظافة وريحه ماشي ريحه produit، ماشي ريحه produit chimique، فهمتوني؟ normalement راكم فاهميني، ما عرفتش نوصل ال message، mais المهم ريحته مليحه، عجبتني بزاف بزاف، و même temps يخرج المواعن، يخرجهم ما شاء الله. كاين هذاك الفنجان اللي كنت نعته لكم مضبب، هذاك شغل طول في la vaisselle. Normalement انا دوكا نهزو نغسلو بال lavette على يدي احسن، mais معليش. المهم الباقي راهو ما شاء الله، يعني خرج لي، يدير لي واحد اللمعة في المواعن ما شاء الله، يعني ما عندي ما نقول فيه. كيما شفتوني ثاني كنت خبيت المواعن اللي كنت غسلتهم على يدي، هذوك كانوا تغسلوا البارح يعني في الليل، كنت غسلتهم على يدي. لهنا جبت هذاك ال récipient باه نخلط فيه la salade تاع les pâtes. هيا جبت ودرت له تغوينه خفوفي برك. فيها طبيعة كي نجبد المواعن عندي بزاف ما استخدمتهمش، نولي ندير لهم رغوه دائما هكذا. لهنا ثاني درت رغوه لل potager كما راكم تشوفوا، يعني صبحت الدعوة نظيفه، الكوزينة نظيفه، كنت déjà قمت بها ما شاء الله، mais هكذاك ولازم نديروا اللمسات الاخيره، لازم. شوفي فاتو تدخلي الكوزينة ما تخرجيش منها غير لا خليتيها تبرق بريق وتشعل شعيل. طمنوني عليكم نتوما، واش راكم، واش حوالكم، واش راهي صحتكم، حوامل كيف راكم، شكون اللي زيدت، شكون اللي مازالت؟ هيا فرحوني في les commentaires، مع انه راني متغشى منكم او راني متغشى منكم، حطيت لكم deux vidéos ما لقيتهم مرة تفاعل، ni j'aime ni commentaire، ما مشاهدات ضعاف مره. وراكم؟ وقيل راكم في البحر، وقيل رحتوا للبحر وخليتوني وحدي. انا والله يعني ناوية نروح، mais ما حبيتش تكتب الخطوه، قلت نروح قبل ما نزيد، ان شاء الله ربي يسهل لي ونروح نشوف نطلع على البحر قبل ما نزيد. راكم تعرفوا اللي ساكنين كيما انا هكذا في الولايات اللي ما فيهمش بحر واسمو نتوحشوه، مش كيما اللي ساكنين في الولايات الساحلية هكذا، يطلعوا على البحر، يروحوا يزوروه كي تنفح لهم، يروحوا كيف يحكموا الطوموبيل ويروحوا تما في ساعة وهما لحقوا البحر ولا نص ساعة. احنا لازمنا خدمة ولازمنا تخطيط ولازمنا تاع الولايات من ومن، ويعني احنا الأقرب لينا للسطيف، أقرب لينا هي جيجل وبجاية، mais أنا la plupart نحب نروح لجيجل، mais راني قلت حتى إن شاء الله نروح لطبيبتي ال contrôle هذا الاخر قبل الزيادة ان شاء الله. قلت نروح لطبيبتي تشوفني est-ce que نقدر، يعني نقدر نحكم trajet ولا ها نقدر نسافر ولا ها، ثم تما هي اللي تقول لي. وكو غير يعني نكون لاباس. يعني حاليا انا حاسه على روحي الحمد لله كلش راهو لاباس فيا، mais حبيت نتاكد منها قبل ما ندير الخطوة هذه. مانيش حابة بعيد الشر زيادة مبكرة، ولاده مبكرة، donc مانيش حابة كش ن provoquer روحي للولاده المبكره، فهمتوني؟ donc c'est pour ça حبيت نتاكد قبل ما عند طبيبتي، ومن بعد يرحمها ربي. مع انه راني شوفوا راهو يغلي في قلبي، حابة نروح. وتسمى كي تكون عندكم طفله صغيرة، bébé صغير هكذا، رايحة تجيكم صعيبة شوية من بعد باه تروحوا تديو ال bébé صغير معكم شويه، ماشي كيما ولادي ديما راهم كبروا شويه، 4 سنين 3 سنين راهم كبروا، يعرفوا البحر، يعرفوا كي نقول لهم حبسوا، ما تبعدوش وقعدوا قدامنا. mais bébé صغير وخايفة يضربها الهواء، donc c'est pour ça حابة نروح قبل ما نزيد باه au moins نقول اني بردت قلبي في البحر. لهنا البنات كما راكم تشوفوا المقارونه كانت طابت. تشوفوا ان المقارونه نخليها شوية يابسه، ما نطيبهاش مرة حتى تذوب مره، non، نخليها شوية يابسة على salade، ونزيد نكب عليها الماء بارد باه تقعد لي زعما تحكم روحها، ما تكملش الطياب، تحبس الطياب. ولا هنا كان عندي pâté volaille، كان عندي زيتون، الفلفل، طماطم، زروديه، يعني وش يكون عندكم ديروا. انا درت لهنا واش يحبوا ولادي ياكلوا. donc كنت ما حبيتش ندير لهم mayonnaise parce que ما يحبوهش، ال maïs كذلك ما يحبوهش، cornichon يجيهم حامض، donc درت لهم واش راهم حابين هما، ودرت غير la vinaigrette. كيما قلت لكم مايونيز ما يشتيوهش، surtout في les pâtes. هيا درت لهم واش يحبوا هما. ومن الاحسن قلت لكم كيما درت هذه les pâtes باه ياكلوا لي شوية الخضره، parce que اخر مرة ديتهم عند الطبيب قال لي حبسي لهم les pâtes، mais انا ولادي هذا واش يحبوا ياكلوا، غير les pâtes، مقارونه، سباغيتي، تليتلي، شخشوخه، بربوشه، هذا واش يشتيو ياكلوا لي. الكثرة المقارونه، ما يحبوش ياكلوا المرقه ولا les frites. مين ذاك des fois ندير لهم نحطهم في الطبسي والله ما ياكلوهم. donc رانا نمشيو على حساب ولادنا. هذه هي la salade تاع les pâtes تاعي، شوفوا جات ما شاء الله. تغدينا، كملنا، حطيت لولادي قيلو، قيلت انا ثانية لازم. من بعد لهنا العشية كنت سيقت لي الدار الكل، ومن بعد جيت نعطر لهنا la chambre تاعي. انا دائما المعطر تاعي هذا la désodorisant تاع Odoris، هذا تاع زهره القطن، ما نبدلوش مرة مره. لهنا ثاني كنت سيقت الدار كما راكم تشوفوا، فحفحتها، نفنفتها، يعني خليت كلش فيها يشعل شعيل ما شاء الله. شوفوا الكوزينه، الكوزينة خي دائما نكبوا فيها الماء. لهنا كذلك كنت حطيت غسله في lave-vaisselle، كانت خلصت الغسيل. هي نحب نحط انا البلاستيك في lave-vaisselle، ليه؟ parce que يغسلوه لي بالماء سخون، parce que ما عنديش الماء سخون انا في العين تاع ال potager، ما حبش تمشي لي، ما فهمتش ليه. المهم لهنا كذلك جيت نعطر الصالون كما راكم تشوفوا. الصالون هذا يعني واخيرا décidينا نديرو فيه تغييرات كبار، من بينهم ال fauteuil رايحة نبدلو ان شاء الله، les rideaux تاعي، كل حاجة ان شاء الله رايحة تتبدل، يعني رايحة ندير له new look، رايحة نبدل له، راح ندير له changement total. يعني الحمد لله قلت ان شاء الله بعد الزيادة ونبدلو. لهنا ال fauteuil هذا والله مخليته على جال الاولاد، قلت يقعدوا كما تعرفوا الاولاد يقعدوا يلعبوا فوق ويصوتيو فوقه le temps اللي نبدلو ان شاء الله. كذلك الطابلة تاع هي بالنسبة للطابلة تاع التلفزيون البنات، وكانت وحده دائما تقول لي انت ماكش مديره ديكورات في دارك، كلش راهو فرغان. يا بنتي لما ندير ديكورات او درت، شريت les décors، شريت كلش، بصح في la fin واش؟ ولادي ما خلاو لي والو، ما خلاو لي حتى حاجه. اللي عندها ولاد في عمار ولادي رايحة تفهمني مليح واش راني نهدر. donc c'est pour ça فضلت اني نحي كلش، les garnitures، les décors وكل، نحيهم من الدار، نحيهم، ما نخلي والو، حتى ان شاء الله يكبروا يعرفوا صلاحهم باه نولي ندير، au moins يعرفوا يحافظوا على الحاجه. لهنا العشاء كنت درت des sandwichs، يعني درت شغل poulet mariné، خلطت معاه البطاطا والطماطم والفرماج وسمو، ودرت معاه دلاع. الاولاد كنت درت لهم شوية مقارونه كانت قاعدة من الصباح، درتها لهم بالزبده والطماطم، كنت شاركتها معكم déjà من قبل، يموتوا عليها هكذا، زبدة طماطم وفرماج يشتيوها. وهذا ما كان، تعشينا، غسلت المواعن ولا حطيتهم في la vaisselle، de toute façon حطيتهم في la vaisselle، وجيت لهنا رايحة ندوش، وقلت حندير ال gommage تاعي اللي نديرو دائما، وقلت له ما نشاركوش معاكم. كنت شاركتو déjà معاكم تاع القهوه، mais هذا تاع service rapide. تاع القهوة ما نديروش بزاف، mais هذا. نديرو، يعني نديرو خطرتين في السمانه. واش فيه quantité تاع سكر كيما تحبوا، فيه اي مخمريه ولا مرطب ولا زيت تفضلوه. لهنا انا درت المرطب تاع La Roche-Posay ودرت المخمريه تاع baby powder على جل الريحة وعلى جل اللون درت baby powder، ودرت gel douche تاع فينوس الغني عن التعريف. هذا دائما نشريه انا غير نخدم به غير هاد les gommages. ولهنا البنات كنت نسيت ما جبتش النشا، donc راهي فيها زوج مغارف كبار نشا. نشا هنا لاه نزيدوه البنات؟ نزيدوه باه ينحي لنا الحروشيه هذيك تاع السكر، باه السكر يعود ما يجرحكمش، ما يكونش احرش بزاف بزاف، فهمتوا؟ c'est pour ça نديرو النشا، وراح يخلينا يدير لنا واحد القوام في ال gommage تاعنا ما شاء الله. شوفوا انا ال gommage لهنا خليته شوية سائل، يعني خليته liquide، ها خليته liquide، ما حبيتش نثقلو بزاف. وتقدروا نتوما تزيدوا السكر، تزيدوا نشا، المهم على حسب القوام اللي راكم حابينه. انا هكذا راهو عاجبني، يمشي مليح في ال corps. نحطو انا دائما نابليكيه في ال corps تاعي البنات، ومن بعد نحكو بالكاسه. ما نحبش نحكو بيدي هكذا بالطريقة هذه parce que نحس يدي توجعني، نولي نحك طول بالكاسه، وما شاء الله بطريقة دائريه. شوفوا يخلي لكم واحد الرطابه، واحد الريحه، ينحي لكم جلد الإوزة. واش نقول لكم، يعني ما شاء الله ما شاء الله ال gommage هذا، وخفيف ظريف. كاين اللي نشريوهم من برا وكاين اللي نخدموهم في الدار. يعني انا ساعات هكذا ساعات هكذا، ما نقول لكمش مستغنيه مرة على les gommages تاع برا، mais اللي نشريوهم من عند les cosmétiques، mais هذا ثاني مليح. شوفوا بعد ما درت ال gommage ليدي، شوفوا ما شاء الله تحسوا اليد ولات رطبه، souple، طريه، ما شاء الله عليها، تحسوها بياضت زيانت. ومن بعد directement ترطبي. هذه هي. شوفوا واحد ال gommage ننصحكم به هو بشدة، هذا غير اعتمدوه خطرتين في السمانة البنات، ما ديباسيوش الخطرتين، OK. ولا هنا بعد ما ادوشت جبت le lait de corps تاعي وجبت ال brume تاع ايفوريا، هذه الريحة تاعها bébé، شغل جاية poudrée او تهبل تهبل ريحتها ما شاء الله. ولا انا حبيت نلبس une robe midi تكون large وتكون مريحه، mais يفهموني غير الحوامل parce que c'est bon مانيش قادرة نلبس حتى حاجة يعني ضيقه. هذه هي البنات، هذه هي كانت la routine تاعنا تاع اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم. ما تنسونيش ب j'aime، وهيا البنات تفاعلوا كما كنتوا تتفاعلوا من قبل، وما تنسونيش ب j'aime. à la prochaine، سلام.